إليكم علاجا طبيعيا يعمل كمضاد حيوي يساعدكم على التخلص من السعال بفعالية باستخدام 3 مكونات فقط. قبل أن نشارك الوصفة نرجو منكم كتابة عمركم أو البلد الذي تابعونا منه في التعليقات. شكرا جزيلا لكم. أولا نحتاج إلى بصلتين طازجتين مقطعتين إلى قطع صغيرة كما هو موضح في خطوات التحضير. البصل يساعد على تخفيف أعراض السعال والتقليل من احتقان الأنف والسعال الجاف والالتهابات. بعد ذلك نحتاج أيضا إلى 4 فصوص من الثوم الطازج مقطعة إلى قطع صغيرة. وفق الخطوات نضع البصل والثوم المقطعين في وعاء زجاجي بغطاء، ثم نضيف حوالي 6 ملاعق كبيرة من العسل ونحرك جيدا حتى تمتزج جميع المكونات. نغطي الوعاء ونتركه ليلة كاملة في مكان بارد ومظلم ليتخمر. في اليوم التالي نصفي المزيج ليكون العلاج الطبيعي جاهزا للاستعمال. طريقة الاستعمال: للأطفال ملعقة صغيرة صباحا ومساء، للكبار ملعقة كبيرة في نفس الأوقات. يمكن حفظ هذا المزيج في الثلاجة لمدة تصل إلى أسبوع. إذا كنتم تحبون الوصفات الطبيعية والسهلة قيموا هذا الفيديو من 1 إلى 10 وأخبرونا برأيكم. أتمنى لكم حياة طويلة وصحية. شكرا على دعمكم.